مساء الخير عليكم، أهلا بيكم. النهاردة هنعمل صينية مكرونة بالبشاميل بطريقة بسيطة وسهلة. هنعملها خطوة خطوة مع بعض، وإن شاء الله هتعملوها بمنتهى السهولة. هتلاقوني كاتبة كل المكونات في صندوق الوصف. أول حاجة هنسلق المكرونة 3/4 سوا، لأن هي كده كده هتكمل سواها في الفرن. نكون محضرين مية مغلية ونحط فيها ملح، وبعدين نحط المكرونة حوالي 5 دقايق، وبعدين نصفي المكرونة من المية على حسب نوع المكرونة. ممكن نشطف المكرونة بمية قليلة، وممكن ما نشطفهاش لو نسبة النشا بتاعة المكرونة قليلة. تاني خطوة البشاميل. نحط الزبدة ونسيحها على نار هادية علشان ما تتحرقش، وبعدين نضيف الدقيق ونغلف الدقيق بالزبدة كويس. أول ما يختفي الدقيق نحط اللبن بشكل تدريجي، كل ما يتقل القوام نزود اللبن ونحط البهارات بتاعتنا: ملح، فلفل أبيض، ورق لورا، جوز الطيب. عايزين الدقيق ما يكونش ولا تقيل ولا خفيف، ونضيف كمية اللبن الباقي. لو القوام طلع تقيل ممكن نزود لبن، لكن لو القوام طلع خفيف ممكن نجيب شوية زبدة وشوية دقيق ونسيحهم من الأول ونحط عليهم شوية لبن خفيف، وبعدين نحطهم على الكمية الأولى اللي احنا عملناها. لو اللبن دسمه مش عالي ممكن نضيف له كوباية كريمة أو جبنة كريمي. أول ما البشاميل يعمل فقاعات يبقى هو كده خلاص استوى، ونبقى خلصنا كده الخطوة التانية من المكرونة. وبعدين نبتدي في الخطوة التالتة تعصيج اللحمة المفرومة. أول حاجة نسيح الزبدة، وبعدين نحط البصل المفروم. أول ما البصل يدبل شوية ونشم ريحة البصل نحط اللحمة المفرومة ونقلب. أول ما اللحمة تبتدي تاخد لون نحط البهارات: ملح، فلفل اسود، رشة جوز الطيب، رشة قرفة، ورق لورا، وبعدين نقلب كويس. وبعدين نحط معلقة معجون صلصة، وبعدين نقلب شوية، وبعدين كده نكون خلصنا تعصيج اللحمة المفرومة، وبكده نكون خلصنا تحضير مكونات صينية المكرونة. دلوقتي هنحضر في الصينية. هنجيب البشاميل بعد ما برد خالص ونحط عليه بيضة وعليها ملح وفلفل اسود ونقلبهم كويس في البشاميل. وعلشان نخلي طعمها مميز ناخد جزء من المكرونة ونغطيه كويس بالبشاميل علشان المكرونة تاخد من طعم البشاميل ومن التوابل بتاعتها. أول خطوة في رأس الصينية ندهن سطح الصينية بمعلقتين 3 بشاميل، وبعدين نرص المكرونة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ونحط معلقتين 3 بشاميل على سطح المكرونة. الطبقة اللي بعدها نفرد طبقة اللحمة المفرومة. اختياري، ممكن نحط جبنة موتزاريلا أو أي نوع جبنة انتوا تحبوه، أو ممكن منحطش خالص. نحط الجزء الأخير من المكرونة زي الطبقة الأولى. وعلشان نغطي سطح الصينية بسهولة بالبشاميل نخلط باقي البشاميل بالهاند بلندر علشان يبقى قوامه سهل في الفرد. وعلشان السطح يكون لامع ممكن نحط زبدة أو زيت. ندخل الصينية في الرف اللي في النص على درجة حرارة 200 درجة مئوية، هتاخد حوالي 45 دقيقة. لما المكرونة تخرج من الفرن نستنى عليها لما تبرد وبعدين نقطعها. ولو عجبكم الوصفة ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، وبالهنا والشفا.